اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم. آمين. وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم. آمين. واجعله لنا حجة يوم الدين. آمين. اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات والذكر بما ضربت فيه من المثلات. آمين. وكفر بتداء. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جيتكم اليوم فيديو تحبوا تقولوا عليه تشجيعي تحفيزي، ما نعرفش شنو تنجموا تقولوا عليه، خاطروا بالحق فيديو روعة، أكثر ما نجم نقول عليه كان روعة. وأنا توا الفيديو هذايا هبطته juste حبيت نحفز بيه العباد، نشجع بيه العباد، وبدخول سيدنا رمضان ان شاء الله نكونوا احنا سبب باش العباد هكايا تتشجع انها تعمل الحاجة هذه. ايا سيدي نبداو ساعة من الاول باش ما ندخلكمش بعضكم. تفكروه التختوخ متاع الطاجين اللي طيبناه مع بعضنا البارح هذاك، زدتو العظام وزدتو الجبن، حطيت له جبن râpé وزدتو جبن مثلثات هكا قصيتو جيد، وطيبته في البلاتو متاع ال four كيما قالت لي déjà متابعه معانا، قالت لي طيبوا في البلاتو متاع ال four وحط له papier cuisson. سمعت كلامها، حطيت له ال papier cuisson وحطيته في ال four. هيا سيدي طاب، juste جاني بلاصة اعلى من بلاصه، ما نعرفش علاش، ما نعرفش الحق. ساعة ال four متاعي باهي ماهوش مالف يعمل لي فازة كيما هكا. حسيلو ما عليناش، ربي يهديه. المهم جا بنين والحمد لله يا ربي، ززة ولا محالة جا قد قد، سبحان الله تقوش عليه محسوب. حسيلو يا جماعة لهنايا حبيت نقص، وحاولت اني هكا نقص ال partie العالية هكا يبداو ظريفات شوية، وال partie اللي جات واطية قصيتهم كبار شوية باش يجيو معناتها متعادلين، فهمتوا؟ كل الناس الكل تاكل كيف كيف. جا الحق متاع ربي بنين بنين على الاخر، طاجين متاع recette، عرفتوا طاجين متاع recette كنتش نحط له شو اسمه هو المعدنوس، فهمت؟ وبعد قلتها اخليها كي الكل جبونات ودجاج يبدا بصراحة ابن. شوفوا ما شاء الله منظره محلاه، والعلو متاعو من الشيره هذه ياسر عجبني كيما انا نحب بالضبط. حاسيلو يا جماعة تنحكي لكم شنية المناسبة اللي خلتنا نتلموا في دارنا. هو اليوم النص متاع شعبان، اليوم النص متاع شعبان بنت عمي اقترحت علينا، قالت علاش ما نتلموش ونعملوا ختمة هكايا متاع قرآن مع بعضنا وهكا ونتعشيو مع بعضنا وكل شيء، واحنا ما نقولوش لا. هي قالت علاش ما، واحنا ça y est قلنا لها اي OK وتفاهمنا على النهار و ça y est. يا ولادي تعرفوا شنو هي تقول لنا هيا نتلموا، احنا نقوموا الاولانيين، اللهم صلي على النبي علينا. اكثر حاجة نحبوها في الدنيا هذيا هي اللمة، الحمد لله يا ربي. ان شاء الله ديما ملمومين في الخير يا ربي، ان شاء الله اللمات متاعنا الكل اسبابها فرح واسبابها خير يا ربي، انا وانتم وجميع المؤمنين. حسيلو انا باي طاجين جاتني خفيفة، معناها جاتني طايحة خفيفة. هما طيبوا الكسكسي، عملوا سلايط، قلاو البطاطا، قلاو الفلفل، عملوا الرشته الحلوة، حسيلو رجلوا امورهم الكل. هاني باش نوريكم الدنيا الكل. لهنايا نلف في الطاجين، حطيته في الطبق، حطيت عليه papier باش ما يعرقش ال papier cellophane فوق منه، خاطر يجي خويا يهزني وهو سخون وما عادش بكري déjà. لفيته بالقدايه هاكا وباش نهزو ونمشي. وقت اللي هو قاعد يطيب انا نظمت هكا الكوجينه شوية، غسلت الماعون وبدلت حوايجي واستنيت خويا. لهنا مشيت لدارنا لقيتهم déjà يقليو في الفلفل. لهنايا هاكا déjà القرون الاخرانيين هما بداو يقليو من قبيليك، كل واحد لقيته يعمل فيه حاجة. تعرفوا شو معناتها كل واحد يعمل فيه حاجة؟ مرت عمي، ماما، عمتي، بنت عمتي، ولاد عمي، كل واحد الحمد لله يا ربي يعمل فيه حاجة. لهنا السلطة الخضراء وحطوها يغسلوا فيها وباش يحطوا يقصوها. ريما تغسل في الماعون اللي يتيح تغسلو. لهنا الكسكسي تفور التفويره الاولى. هذه البطاطا لقيت ماما تقلي فيها déjà، طلعت لها الفوق قلت لها ترى خلينا نشوفك تقلي في البطاطا. قليت البطاطا. لهنا التفويره الاولى تاع الكسكسي اول ما يهبط من التفويره الاولى ان نسقيوه شوية باليدام نتاع الصلصه. هاكم تشوفوا كيفاش مرت عمي شدت ال louche وتلقت في اليدام من الصوص باش تسقي به الكسكسي، وبعد ترجعوا يفور التفويره الثانية. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. هكاك الكسكسي نتاعكم يجي احمر ويجي بنين. يجي معناها كعبه كعبه زاده، فهمتوني؟ يجي راوي مش اللي يغصص في الفم وكل. حاسيلو هذه طريقه ياسر اعتمدوها في الكسكسي. ديما كلي دام اللي يطلع لكم فوق الصالصه سقيوا به المرة الاولى ورجعوه يفور. لهنا c'est bon سقات. باش نكملوا تويكا نعاودو نحطوه يفور كما قلت لكم، نقعدو نحطو بشوية بشوية خاطر الكسكاس اللي عندنا صغير، او كنحطو بشوية بشوية، وبعد هكا يتسقى الكل مع بعضه في المعجنه هذه الكبيرة. دخلت للبيت لهنا لقيت عمتي déjà تعبي في الرفيسه الحلوة هاوكا اللي هي الرشته نجاره، تتعمل بالزبده وبالسكر وبالتمر بالزبيب، نحطوا لها شوية هاوكا فاكهة من الفوق، شوية كل قدير وقدره، فهمتوني؟ خذينا الفراشت هذوما ال jetables هاكا كل واحد ياخذ حكه نتاع الرفيسه نتاعو، يحب ياكلها يحب يخليها على راحته. قشرنا لهنا البرقدان، ولهنا خليت عمتي كملت تعبي في الرفيسة متاعها، و déjà هكا يعقوبي قاعد يعاون فيها، قالها نحب نعاونك، يحب يفرق وكل حاجات هذوكم. كيف كيف أمي حبيبة اللي الله لا يقطعها علينا من الدار، هي قاعدة تطوي في المحارم، الناس الكل قلت لكم يخدم على الناس الكل تخدم على رواحها، قاعدة تطوي في المحارم وغزرك اللي ديت محلاهم، انا هي تطوي وانا جيت نصورها، يا اخي هي اللي قاعدة ترتب فيهم في الطبق زعما، فهمت؟ يا اخي ما قصيتش عليها، قعدت نصور فيها. ربي يفضلها، وربي ان شاء الله يفضل لكم العزيز عليكم، ويرحم الاموات الكل يا ربي، وان شاء الله يا ربي تتلموا كان في الخير يا ربي. لهنا الكسكسي بعد ما تفور التفويره الثانية باش نسقيوها هيك الصالصه مصلي على النبي. وريتكم القرن فلفل هذايا شمسي، رميتهم زوز قرون في الاخر يزيدوا بنه على بنه في الصالصه. لهنا قاعدين انا بعد وريتكم الصوص وبعد حطينا نفوروا في الكسكسي المرة التفويره الثانية كما قلت لكم. لهنا تنجموا تستعينوا بصحن، ريت كي تبدا quantité كبيرة ما شاء الله قد باش تقعد تهز باللوش ولا بك المغرفه الكبيرة، هوكا صحين تبداو تهزوا بيه ما فيها شيء، الدنيا الكل نظيفة معناها ما متقلقش، المهم واحد على راحته، فهمت؟ لهنا عملت له كل 3 نقب هكايا في الوسط باش يفور فيسع فيسع. هذيك السلطة الخضراء بعد ما تغسلت واستقطرت قاعدين هاكا يقصوا فيها. انا الحق لهنا ما عملت شيء، قاعدة نصور لكم اكا هاو. كل شيء برشوه، عملوه هكايا رونديلات، فهمتوني؟ حتى من البسباس هكا يبرشوا فيه. انا لهنا عندنا باكو سكر كلي كيما نقولوا واحد كي بدا يقرا القران وكل ما يحطوا كالسكر كيف فازات هذوكم حاسين، وما نقعدش نفسر لكم فيهم. وليت نظمته في الطبق ومشيت حطيته في الطاولة في الساله. هذيك السلطة الخضراء حضرت تفوحت امورها مريقله، وبدينا نحضروا في الطاولة، كل واحد كعيبه papier مغرفه كاس سليطه وسكسكسي c'est bon. هنا بعد ما تفور التفويره الثانية نسقيو فيه. عمتي غادي كتقص في البرقدان. انا نعرفكم تحبوهم الفيديوهات هذوما، على هذاك قلت والله لما نشارك معاكم الفيديو. نعرفكم تحبوا اللمة وتحبوا الضيفان وتحبوا العائلة وتحبوا الفرحة، وان شاء الله ايامكم الكل افراح يا ربي. juste البقية متاع الفيديو ننصحكم تمتعوا بيه، ننصحكم تمتعوا بالبقيه متاع الفيديو، خاطر باش نخليهولكم صوت وصوره. عيشوها اللحظة كما احنا عشناها، خاطر محليها محليها، عطينا من وقتنا وتلمينا باش نستغفروا شوية، باش نقراو شوية قرآن مع بعضنا، باش نلطفوا شوية. بالحق يا جماعة راني نحكي من قلبي، راهو هذا ماهوش باش انا فيديو باش نتفخر بيه، والا باش كي انا باش نحكي معناها كيما نقولوا الخير اللي عملناه ولا الثواب اللي عملناه باش يمشي على روحه. لا لا، انا راهو l'objectif نتاع الفيديو هذايا اني نشجعكم، خاطر بالحق احنا فما حاجات هكايا مانيش قاعدين نعطيو فيهم في وقت. كيفي كيفكم راو، كيفي كيفكم، مانيش نعطي في برشا وقت للحاجات هذوكم. انا لهنا جيت نشجعكم ونشجع روحي، خاطر كي عشت اللحظة هذيك عرفت روحي انا قداش مقصرة، قداش مقصرة من ناحية قراءة القرآن، من ناحية الاستغفار. معناها نعطيو في وقت لبرشا حاجات ومخلين هذاك. ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت اقدامنا على الصراط واسكننا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام واكرمنا بلقائك يا ديان. اللهم اجعل القران العظيم ربيع قلوبنا وجلاء احزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا الى جنة النعيم. اللهم اجعله انيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصاحبنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربي يتقبل منا الواحد ونيته. نتصوروا يا جماعة فيديو يستحق j'aime و commentaire، وكانت مش مشتركة في القناة انزل على كلمة اشتراك او s'abonner باش تولي مشتركة ويهبط لك كل جديد.